السلام عليكم les amis، حبابي الابطال، تحياتي لمتتبعي ومتتبعات قناة افيكال. وكالعادة عندك عقار باغي تبيعه ولا تكريه، افيكال تكلف لك به. دائما بمدينة اكادير جبنا لكم هاد الشقة اللي تبارك الله باقا في ميكتها، شقة اللي المساحة ديالها 120 متر مربع، عندها صالون، جوج بيوت ديال النعاس، كوزينة، salle à manger ديالها، التجهيزات اللي فيها ديال ال sanitaire من l'Italie. يعني السيد صاحب هذا العقار الله يبارك، يعني ناس ديال الديار الإيطالية اللي تبارك الله عطانا هاد العقار في هاد الحلة، اللهم بارك. هاد العقار كاين في الحي المحمدي كما كتشوفوا، وهاد العرض جبتو الناس اللي déjà تواصلوا معايا وكيقلبوا على شقق للكراء، شي حاجة زوينة نقية. اني جبت لكم شقه باقا في الميكا ديالها. بحال هاد العقارات راه كيتعرضوا للبيع ماشي للكرا، mais السيد دايرهم للكراء. كما غادي تلاحظوا كلشي باقي جديد الله يبارك. دخلنا العقار زوين، تشوفوا ال carrelage، بيبان تبارك الله داير حاجة مزيانه، يعني داير بحاله هو اللي غادي يسكن. وكما قلت لكم هذا النموذج راه كيدار للبيع ومازال ما كنلقاوش بحال هاد la gamme. كما قلت لكم عندنا ال premier وال deuxième اللي دايرينو للكرا، ال premier وال deuxième اللي محطوطين للكرا. وباش مزيان هاد البلاصة عندنا غير جوج بارطمات اللي كاينين، يعني جوج ديال الجيران بالسطح ديالهم، الماء والضو معزول، l'installation ديال الغاز راه غادي نوري لكم فين دايزه، ال parabole دايز وراكبين. يعني شوف شحال ديال المميزات اللي عندك. تاني حاجة الشقق راهم عندهم جوج فرصادات ب les balcons، كلها مصبوغه بخيال، الشمس راه مشمشين، يعني كاع les options اللي كيبغي الكاري، وخصوصا اللي باغي شي حاجة ديال la gamme شوية طالعه راني وفرتها لكم. ومن هذا المنبر راني كنشكر صاحب العقار اللي وضع فينا الثقة وعطانا العقار ديالو نكوميرسياليزيوه ونجيبو ليه الناس اللي غادي يكريو. فتحياتي ليه وتحياتي لكم تنتوما كمشاهدين وكزبناء، وتا الناس اللي كيدعمونا واللي الله يسهل على كل واحد. هذه تبارك الله راه كلها كوزينه، la cuisine غادي تحط، يعني فاش غادي يجي الكاري ان شاء الله غادا تحط ليه directement. كما كتشوفوها راه كبيرة، يعني فاش غادي يمشي للجهة الاخرى هنا بغيتو على حساب تحط فيه التلفازه، يعني cuisine salle à manger مخيرة. يعني العيالات هاد le style غادي يعجبهم 200%. علاش؟ الطبلة كاينه هنايا، الصالون يبقى موقر، الخدمة باش خدام اللي خدم بها هاد السيد راه شفت la finition على حقها وطريقها. ونتمنى للناس اللي غادي يجيو عندنا لهاد العقار الله يسهل عليهم ان شاء الله، ما يخرجوا من هنايا تيديروا العقار ديالهم بحال هاد الشكل او احسن منه ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما قلت لكم راه المساحة ديالها 120 متر مربع، عندها جوج ديال الواجهات، عندنا جوج ديال الحمامات، راه فاش غادي تجيو غادي تشوفوا داك الخير كي داير. ال sanitaire كما قلت لكم جايبو السيد من l'Italie بحكم انه من ساكن في ايطاليا. الضو الماء راه كما قلت لكم معزول، اللي عنده المكانة ديالو راه يجي installer ها مرحبا، اللي ما عندوش المكانة راه غادي تركب ليه المكانة ديالو. وكل واحد كما قلت لكم les compteurs راه séparés، يعني شقه راها نقية ومزيانه. انا عرضت لكم دابا غير ديال ال premier وبحالها كاينه في ال deuxième، بحال راه يلاه مصبوغين، راه كما كتشوفوا باقي سطوله تما ديال الصباغه، كلشي باقي جديد ما عمرها تكرات ما حتى حاجة. راني دابا طالع الفوق باش نوريكم السطاح، تشوفوا l'installation ديال يعني ديال ال parabole، راه كما قلت لكم راه دايزه، les paraboles راهم راكبين كما كتلاحظوا. فين ما مشيت راه كنلقى السطوله ديال الصباغه محطوطين. انا في وسط السطح داير بلاصة النشير، البلاصة ديال ال chauffe-eau، ال chauffe-eau كاين راكب، يعني جي ضربها بتجفيفه خفيفة ظريفة وتجي تسكن. الثمن ديالها 3800 درهم، الثمن ديالها 3800 درهم. هنا راه البلاصة ديال النشير كما شفتوا، كما تلاحظوا الروبينيات ديال الماء راهم كاينين تمايا، كل واحد الروبيني ديالو، هنا كل واحد ال chauffe-eau ديالو. هانتوما كما كتشوفوا يعني داكشي غادي على حقو وطريقو، ما كاينش بزاف ديال الساكنة، جوج ديال الناس ان شاء الله اللي غادي يجيو اللي غادي يستغلوا هاد العقار. هنا كما قلت لكم على الدخلة حتى البوطه ما تعذبوش، حتى البوطه ما تعذبوش، حدكم حد الدخلة ديال الدار. كاينه هاد اللي لتحت ديال ال chauffe-eau، والفوقانيه غادي تشوفوا هنايا راه ديال الطياب. يعني راه كما قلت لكم جبت لكم واحد العقار شوية م développé الحمد لله، وكنتمناو من الناس ديال اكادير اللي كيستثمروا في القطاع ديال العقار يعطيونا منتوج بحال هكا او احسن منه، لا من ناحية البيع لا من ناحية الكراء. اللي بغى يتواصل معنا ما عليه الا 0619 23 64 25، 0619 23 64 25. وتحياتي لكم، ونتمنى انني نجيب لكم مزيد من العقارات، ومرحبا بكم، ونتمنى اننا كنكونوا عند حسن الظن ديالكم. الله يعاونكم.